قصة بعنوان ومن يستعفف يعفه الله. وأيضا ممكن أن نقول من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا. ربي لك الحمد، ربي لك الشكر، ربي لك الفضل، ربي لك المنة، ربي لك المنة، ربي لك الحمد، ربي لك الشكر، ربي لك الفضل، ربي لك المنة، ربي لك المنة. إنس قد جاءت بالسعد قد زانت، دياجير قامت تبغي العلا قمة، تبغي العلا قمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي الكرام. اليوم في فلوج جديد وقصة جديدة رائعة بإذن الله. قصة بعنوان ومن يستعفف يعفه الله. وأيضا ممكن أن نقول من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. هذه قصة يقول أحدهم، والقصة قديمة ذكرت في كتب بعض العلماء الحنابلة وغيرهم في طبقة الحنابلة. يقول: كنت مجاورا بمكة حرسها الله، فخرجت ذات يوم من بيتي وأنا في شدة الجوع لا أجد ما آكله في بيتي. قال: فبينما أنا في الطريق إذ وجدت عقدا من الألماس، عقد من الألماس غالي جدا. قال: فأخذته ودخلت به إلى بيتي، نظرت إليه فإذا هو عقد جميل لو بعته لتغيرت حالتي تماما. قال: ثم خرجت من بيتي فوجدت رجلا كبيرا يسأل عنه وبيده صرة صغيرة بها بعض الدراهم. قال: من وجد عقدا به كذا وكذا وعلامته كذا وكذا وألوانه كذا وكذا وعدده كذا وكذا فله مني هذا المال. قال: فنظرت إليه فرأيت بأنه صاحب ذلك العقد، فسألته عنه فأعطاني جميع مواصفاته وعلاماته، فقلت له: هذا عقدك، وأرجعته إليه. قال: فطلب مني أن يعطيني بعضا من المال. قلت له: والله لا أخذ منك شيئا. فأصر الرجل. قلت: والله لا أخذ منك شيئا، أنت صاحب ذلك العقد وأنت المحتاج. قال: وأعطيته ذلك العقد. قال: أنا متعب وجائع لا أجد ما آكله ولا يوجد في بيتي ما آكله. قال: وعدت إلى بيتي مهموما مغموما أقول: ما الذي دعاك أن تعيد العقد ولم تأخذ المال؟ لا أنك أخذت العقد ولا أخذت المال. قال: فجاء يوم ركبت البحر فاشتدت الأمواج وتلاطمت السفن وانكسرت سفينتنا. قال: فنأى بي الحال إلى جزيرة صغيرة لا أعرفها ولا أعرف أهلها ولا أعرف أحدا فيها. قال: دخلت في المسجد وجلست في المسجد أياما وكنت أقرأ فيه القرآن، فسمعني أهل الجزيرة وأنا أقرأ القرآن، فعادوا إلي قالوا: أو تقرأ القرآن؟ قلت: نعم. قالوا: إذا نرسل صبياننا وأطفالنا من أجل أن تعلمهم القرآن. قال: فعلمتهم القرآن، فكانوا يعطونني العطاء من طعام وأموال، أعطوني وأكرموني وزادوا في الكرم. قال: مرت الأيام وأنا على هذا الحال، فجمعت شيئا من المال، ثم جاء اليوم أن أجد بعض الأوراق في المسجد فقرأتها وكتبت شيئا فيها. قالوا: وتجيد أيضا الكتابة؟ قلت: نعم. قالوا: إذن تعلم صبياننا أيضا الكتابة. فعلمتهم الكتابة فأكرموني أشد كرما من سابق عهدهم. قال: فمرت الأيام قالوا: إن لنا صبية يتيمة توفي عنها أبوها وأمها، لا يوجد أحد في أهلها، وإن لها شيئا، يعني لها إرث. قال: رفضت فأرغموني وألزموني على ذلك فتزوجتها. فلما دخلت بها قال: نظرت إليها، نظرت فإذا في عنقها ذلك العقد الذي لقيته في طريقي وأنا جائع ووجدت صاحبه وأعطيته إياه. قال: فجلست أتمعن في ذلك العقد. قالوا: لقد كسرت قلب المسكينة، هي تقف أمامك وأنت تنظر إلى ذلك العقد، ما شأنك؟ ما خبرك؟
قال ليس ذلك، وحكيت لهم القصة. قال فصاح جميع من في البيت، قالوا أو تعلم؟ قلت لا. قالوا إن والد هذه الفتاة كان يدعو الله دائما أن يجمع بك وبتلك المرأة، فكان يقول لا يوجد على هذه الأرض مسلم به هذه الأمانة إلا هذا الرجل الذي أعاد إلي العقد، فأسأل الله أن يجمع بينه وبين ابنتي، فهذا اليوم الذي جمع الله بينك وبين ابنته. قال ثم تزوجتها ولله الحمد ورزقني الله منها بولدين، ثم ماتت المرأة وعاد العقد إلي، فجمعت العقد، كان لي من العقد والزوجة الجميلة والمال الكثير. من هذا نستفيد أيها الأحباب أن من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه، ومن يستعفف يعفه الله. بل ذكر العلماء معقبين على هذه القصة قالوا هذه من عجائب قصص ذلك الزمان، فلن يضيعك الله ما دمت تتقي. نسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم في الخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والمبتغى الجنة